وكم نجد من الناس من رفعه الله عز وجل بعبادته، وتكون رفعته في الدنيا وفي الآخرة. في الدنيا عندما يذكر الإنسان بصلاته وصيامه وتلاوته وملازمته للمسجد وحرصه على العمل الصالح يرتفع والله. وعند الوفاة كما قال الإمام أحمد: بيننا وبينكم يوم الجنائز. يوم الجنائز يموت وهو على عمل صالح تجد المساجد تكتظ ويأتي الناس من كل حدب وصوب حبا له لصلاحه وإيمانه وتقواه. ومن كان همه الدنيا فلا تجد يحضر له إلا أهل الدينار والدرهم، فهو لا يعرف ولا يجعل الله له ودا، يعني محبة في قلوب الناس، لأنه من أصبح والدنيا أكبر همه شتت الله شمله وجعل فقره بين عينيه، ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب الله له. لكن من يصبح وهمه صلاة الفجر، من ينام وهمه قيام الليل، من يستيقظ وهمه أن يقرأ حزبه من القرآن، من يصبح وهمه سنة الضحى، ومن يصبح وهمه السنن الرواتب، فذاك الله يتولى رفعته في الدنيا وفي الآخرة.